أعلنا مؤخرا أن مستمرين في الترويج للمحطات الذكية ولوسائل الدفع الذكية المتاحة من قبل أدنوك للتوزيع، وإحداها وأهمها هو الشريحة الذكية، حيث أعلنا أن سوف نقوم بتوزيع 100 ألف شريحة ذكية إضافية لمن يرغب من الزبائن الكرام، وذلك بشكل مجاني، بحيث أن الشريحة الذكية هي وسيلة دفع ميسرة ومبتكرة، عبارة عن شريحة توضع بجنب فتحة الخزان، خزان الوقود، وتمكن الزبون من أنه يدخل للمحطة والتزود بالوقود، ومن ثم الاستمرار في الرحلة دون الاضطرار للدفع عن طريق وسائل الدفع الأخرى مثل بطاقات الائتمان أو البطاقات البنكية أو النقد.